لو عملتي دايت قبل كده لمده 6 شهور او اكتر وما عرفتيش توصلي للوزن اللي انت عايزاه، او وصلتي له وبعدين رجعتي لوزنك القديم تاني، فاحنا هنساعدك تخسي 25 كيلو في اقل من 3 شهور بدون ما تزيدي تاني، او هنرجع لك فلوسك كامله عن طريق سيستم الهارمونست من غير ما تحسي بجوع او صعوبه في الالتزام او تتمرني كل يوم. انا احمد متولي، استشاري التغذيه العلاجيه وفاوندر لفيت كلينيك، وهقول لك في الدقيقتين الجايين ازاي قادرين نقدم عرض زي ده. رقم واحد، اني عملتها قبل كده مع اكتر من 1000 عميل على مدار 10 سنين خبره في مجال التغذيه وعلاج اضطرابات الاكل. رقم اتنين، اني بعمل لك سيستم مخصوص ليكي بتمشي عليه، بيعالج اهم نقط عامله لك مشكله اصلا، واللي للاسف مفيش حد بيخاطبها لما بيتكلم عن التغذيه والتخسيس، وهنجيلها بعد شويه. كلاينتس زي استاذه نادين عزت خست اكتر من 30 كيلو في 3 شهور بعد محاولات مع الدايت لاكتر من 10 سنين. استاذه مريم علاء خست 20 كيلو في 3 شهور مع وجود علاج هرموني وكورتيزون. استاذه سمر حسين خست 10 كيلو في اول شهر بس مع وجود حاله اكتئاب حاد نتيجه فشل الانظمه الغذائيه السابقه. وكتير غيرهم، واللي بالمناسبه ما كانش في حد فيهم ما جربش يعمل دايت مره واتنين، وفي منهم كمان اللي جرب عمليه التكميم وبعد سنتين بالظبط رجعت لوزنها القديم تاني. لو ده كل اللي انت محتاجه تسمعيه وشفتي نتائج الناس دي، فهتلاقي زرار تحت الفيديو ممكن تحجزي منه مكالمه مع حد من التيم بتاعنا علشان نتكلم في امكانيه ان احنا نشتغل مع بعض. في المكالمه دي هنفهم اكتر عن الحاله الصحيه بتاعتك، ويا اما هنقول لك احنا شايفين ان احنا قادرين نساعدك ونطبق السيستم بتاعنا معاكي، او للاسف مش هينفع، لكن ممكن ترجعي لنا كمان كام شهر وهنقول لك كمان تعملي ايه بالظبط. بس طبعا ده مش لاي حد، في حاجه لازم تتوفر عندك علشان ينفع نشتغل مع بعض، وهي انك تكوني جربتي تعملي دايت قبل كده وما رضيتيش عن النتيجه بتاعتك، حتى لو الدايت ده نزلك في الوزن. لان خلينا نكون واقعيين، لو انت حد ما جربش يعمل دايت قبل كده فالتجربه كلها هتبقى جديده بالنسبه لك، وممكن تكون مشكلتك بسيطه وحلها نظام ممكن تجيبيه بسهوله من اي مصدر مجاني. فلو انت جربتي تعملي دايت قبل كده وبكرر مش راضيه عن النتائج ايا كانت، احجزي معانا مكالمه دلوقتي، وبفكرك ان احنا هنساعدك تخسي 25 كيلو في 3 شهور بس، او هنرجع لك فلوسك تاني. لو انت جربتي تخسي قبل كده فانت اكيد جربتي حاجه من دول، يا اما جربتي نظام غذائي قاسي وحرماني زي نظام السعرات الحراريه، او جربتي نظام من الانظمه اللي بيشيلوا مجموعه غذائيه كامله زي الكيتوجينيك او الباليو او الاتكنز، او جربتي صيام متقطع، وغالبا بتلاقي نفسك ماكسيمم 6 شهور، وبعد كده يا اما بنحارب بالاراده عشان نحافظ على اللي وصلنا له، او بنسيب نفسنا فنرجع للوزن بتاع زمان تاني. كمان بره الانظمه الغذائيه ممكن تكوني جربتي حقن التخسيس زي الاوزامبيك او الفيكتوزا او الساكسندا، واللي جربها بيبقى عارف كويس الاعراض الجانبيه بتاعتها زي الدوخه واحساس الغثيان وغير مشاكل الغده الدرقيه. بتحسسك بالشبع؟ بيحصل، ولكن على حساب انك تغيري من هرموناتك لدرجه انك اول ما بتوقفيها بترجع شهيتك زي الاول واكتر. ده غير المصاريف اللي بالالاف على مدار كورس الحقن عشان توصلي للنتيجه المطلوبه. ده غير عمليات التكميم ونتائجها الهائله والمذهله، ولكن بعد سنتين بالظبط بترجع معدتك لحجمها الطبيعي تاني، ولو انت ما عالجتيش قلب المشكله هترجعي فورا لشهيتك القديمه. المشكله ان الدايت مش معناه نقلل بس الاكل او نلعب رياضه او نمشي على نظام معين، في هارموني في جسمنا لازم نبقى محققينه عشان نخس بسهوله ونثبت في الوزن بدون معاناه ولف على الدكاتره وادويه التخسيس اللي ليها اثار جانبيه على جسمك وصحتك. اللي بيتحكم في نزول وزنك هي طبيعه عمل الهرمونات جوه جسمك، واللي بتاثر على الحرق. وحل الهرمونات مش الحقن او نظام اكل معين، لانه بيشتغل فتره بس بيلخبط طبيعه جسمك كلها، وبتلاقي نفسك بعدها بتعاني من مشاكل صحيه كبيره وبرضه مش عارفه تخسي. الحل هو تغيير الطريقه اللي عقلك بيفكر بيها. لو قدرت تغير الطريقه اللي بتفكري بيها والمشاعر السلبيه المرتبطه بالاكل المسيطره على عقلك وتصرفاتك، هتقدري تغيري هرمونات الجسم وتخليها تنتظم لوحدها من غير تدخل دوائي، وبالتالي تقدري تمشي على نظام غذائي صحي مدى الحياه من غير ما تواجهي صعوبه في الالتزام او شره للاكل او احباط كل شويه. وده بالظبط نظام الهارمونست اللي بيتقسم لجزئين. رقم واحد، التعامل مع التحديات النفسيه والافكار السلبيه اللي بتلخبط كيمياء المخ وطبيعه الهرمونات جوه الجسم من خلال العقل الباطن، وتحقيق ده هيزود الحرق ويقلل الاحساس بالجوع. رقم اتنين، بنحط نظام غذائي مناسب ليكي حسب الاكل اللي بتحبيه واللايف ستايل الخاص بيكي من غير حرمان او محاربه وصراع جوه نفسك عشان تتخلصي من احساس الجوع او تاكلي اكل مش بتحبيه. وخليني احكي لكم قصه احد عملائي، استاذه سمر. استاذه سمر كانت عاوزه تخس وكان عندها الرغبه والاراده. عرضنا عليها سيستم الهارمونست، لقيت عندها مقاومه جامده قوي لفكره علاج العقل الباطن وتغيير الافكار السلبيه والتعامل مع التحديات النفسيه وفك الارتباط النفسي مع الاكل. فابتديت معاها بنظام غذائي عادي بره نظام الهارمونست بعد ما عرفنا سعراتها ومعدل ونوع الحرق بتاعها. مشيت عليه لمده 6 اسابيع، وبعد ال6 اسابيع دول نزلت 5 كيلو بس، وكمان نزلتهم بصعوبه شديده، وكان عندها اكتئاب واحساس بالياس. عرضت عليها سيستم الهارمونست مره تانية، لكن برضه ما كانتش مقتنعه او مستعده لجزء علاج العقل الباطن. قررت اعمل معاها تحدي، قلت لها هديكي اول تمرين بس من تمارين العقل الباطن، هنعمله لمده اسبوع كل يوم الصبح، ولو ما اقتنعتيش بعد الاسبوع ده مش هجيب لك سيره السيستم ده تاني.
استاذه سمر قبلت التحدي وابتدت تمرين العقل الباطن ده كل يوم الصبح لمده اسبوع. التمرين كان عباره عن انها كل يوم الصبح اول ما تصحى من النوم تغسل اسنانها بايديها الشمال او الايد الغير مسيطره لمده 5 دقائق، وبعدها تبص لنفسها في المرايه وتبص في عينيها وتقول 10 مرات انا بحبك، تقولها بقلبها وبكيانها كله وتبقى قصداها من كل قلبها، وبعدها بتقول انا سعيده 10 مرات تانية. طبعا استاذه سمر كان عندها تحفظ جامد قوي وحست ان الموضوع هزار، بس بعد ما اصرت على التحدي عملته. وفي المتابعه بعد اسبوع استاذه سمر كانت شخص مختلف تماما، مشرقه، وشها منور، طاقتها عاليه وواثقه في نفسها. طلعت على الميزان، خست 5 كيلو في اسبوع، نفس ال5 كيلو اللي خستهم في 6 اسابيع بالنظام الغذائي بس. على الرغم من النتائج دي الا انها مش سهل تحافظ عليها بالتمرين ده لوحدها، ولازم حاجات تانية او التمرين ده وسط اكتر من 30 تمرين كان مناسب لحاله استاذه سمر، مش بالضروره مناسب ليكي. طبعا كانت منبهره جدا واقتنعت تماما بالسيستم، والحمد لله قدرنا ننزلها 25 كيلو كمان في ال3 شهور اللي بعد كده من غير احساس بالحرمان والجوع طول الوقت، ومن غير ما تواجه صعوبه في الالتزام بالدايت، ومن غير ما تحس باحباط او اكتئاب او عدم تقبل لنفسها. كل ده وصلنا ليه وهي بتمارس يومها وحياتها بشكل طبيعي جدا. الافرميشنز او التوكيدات اللي احنا عملناها دي بتقلل الاسترس وبتحسن الصوره الذاتيه، فبيزود هرمونات السعاده اللي انت منتظرها من الاكل، فاحساس الجوع بيقل. لو انت زي استاذه سمر وبتقولي ان التوكيدات دي مش هتغير حاجه ولا هتحسسك بالرضا، فخليني اقول لك ان اكتر من 90% من تصرفاتنا اليوميه هي تصرفات لا واعيه بيفرضها علينا عقلنا الباطن نتيجه برمجه معينه اتبرمجت فيه لا اراديا على مر السنين. منها علاقتك بالاكل، ومنها نظرتك لنفسك. لو غيرتي برمجه عقلك الباطن هتغيري علاقتك بالاكل مدى الحياه. انك تأقلمي عقلك الباطن على المشاعر الايجابيه واحساس السعاده والرضا هو ده اللي هيساعدك تخسي وتوصلي للوزن اللي انت عايزاه. مش بس التوكيدات هي اللي هتساعدك، كمان تمارين التغلب والتعامل مع التحديات النفسيه زي الاسترس والتوتر والاحباط والاكتئاب. كل المشاعر دي بتعمل ايه؟ بتزود مستوى الكورتيزول في الجسم، وكل ما مستوى الكورتيزول يزيد زاد معاه نسبه الانسولين، وبالتالي مش هتقدري تحرقي دهون مهما عملتي في دايت، وحتى لو خسيتي هترجعي تاني، لان كلنا بنتعرض لضغوط ومشاعر سلبيه، المهم نعرف نتعامل معاها ازاي. اغلب العملاء زي استاذه سمر مشكلتهم الرئيسيه بتكمن في الصوره الذاتيه في عقلها الباطن، ودي كانت مسببه لها احساس دائم بالفراغ الداخلي والاسترس، وده كان بيخلي هرمونات القلق عاليه عندها على طول زي الكورتيزون والجريلين، والهرمونات دي عاليه معناها حرق متوقف وجوع مستمر. عن طريق معالجه المشكله اللي عندها واللي هي نفسها ما كانتش فاهماها، قدرنا نعمل هارموني في كيمياء الجسم بحيث نقلل هرمونات التوتر والقلق ونزود السيروتونين والدوبامين، هرمونات السعاده والرضا عن الذات، بدون اللجوء للحلول الادمانيه زي الاكل. النتيجه حرق شغال 24 ساعه، احساس دائم بالشبع، واهم حاجه احساس بالرضا عن الذات. استاذه سمر كانت شايفه ان الفعل، وهو انها تبذل مجهود جامد في البحث عن افضل نظام غذائي ودايت قاسي، هو ده اللي هيوصلها للاحساس بالسعاده والرضا. ولكن كل الدراسات اثبتت ان جسمنا وعقلنا الباطن ما بيشتغلش كده. لازم اوصل للهارموني الاول مع عقلي الباطن، وده هيحقق لي السعاده والرضا عن الذات ويظبط هرمونات الجسم قبل ما ابتدي الفعل نفسه، وده اللي هيقودني للفعل الصحيح وهو النزول في الوزن. طب حد هيقول لي ازاي احس بالسعاده وانا جسمي شكله وحش؟ اولا جسمك شكله وحش دي حاجه نسبيه جدا نتيجه انتشار السوشيال ميديا والمودلز والاسترس بتاع الجسم المثالي. افتكر ان ربنا خلقك مميز، مفيش زيك اتنين ومفيش زيك تاني في العالم كله. ثانيا زي ما قلنا كل الدراسات اثبتت ان طول ما عندك استرس او قلق او عدم رضا عن الذات يبقى انت مش محقق الهارموني بين عقلك وبين جسمك، وحرق هيقف وهرمونات هتبوظ. يبقى اول خطوه هي تحقيق الهارموني في عقلك الباطن، ثم نظام غذائي مخصوص لتفضيلاتك وحالتك زي ما استاذه سمر عملت بالظبط، هتوصل له في اقل من 3 شهور لما تحقق سيستم الهارمونست. السيستم بتاعنا بيمشي كالاتي: كويز بنفهم منه التحديات النفسيه اللي بتواجهك، بنفهم منه وزنك وطبيعه الحرق الخاصه بيكي، ثم خطه وتمارين خاصه بعقلك الباطن والتحديات النفسيه اللي انت بتواجهيها، وبعدين النظام الغذائي المناسب لحالتك. هتبني علاقه صحيه وسعيده مع الاكل، مش هتحسي بالجوع نهائي طول اليوم الا لو جسمك محتاج لده فعلا، وكمان نظرتك لجسمك هتتغير تماما ايا كان وزنك. بس كده، مش محتاجه تفكري تلعبي رياضه او تاخدي حقن او تعملي عمليات. طب هل ده معناه اني مش محتاجه اعمل دايت وهاكل كل اللي انا عايزه؟ هنا بقى هنتكلم عن النص الثاني من سيستم الهارمونست، وهو دايت الهارمونست. زي ما سيستم الهارمونست بيحقق التوازن والهارموني في المشاعر في عقلك الباطن، دايت الهارمونست بيقدر يحقق التوازن ده في جسمك، وده عباره عن نظام غذائي متصمم مخصوص عشان يحقق التوازن الهرموني في جسمك. كل الدراسات الحديثه اثبتت ان نظام السعرات الحراريه نظام عفى عليه الزمن، وان في اعتبارات تانية كتير بتحدد معدل الحرق بتاعك ووزنك،
ومن اهمها هرموناتك. وخليني اقول لك سريعا كده ان اللي بيحدد معدل الحرق بتاعك وهل انت في هذه اللحظه بتحرقي سكر ولا بتحرقي دهون ولا بتحرقي عضلات هم 4 هرمونات: الكورتيزول، الانسولين، الجريلين، والليبتين. ويحافظ على عضلاتك وعلى طاقتك، وده بالظبط اللي بيقدر يحققه دايت الهارمونست بتاعنا. تخيلي انك بتويست صغير في اكلك تقدري تاكلي الحاجه اللي بتحبيها وكمان دهونك تنزل بدون ما تحسي بجوع او صعوبه في الالتزام. التويست ده ببساطه انك هتاكلي اللي انت عايزاه ده في اوقات معينه احنا هنظبطها لك، بحيث ما تعملش زياده في الانسولين بتاعك وتوقف حرق الدهون 4 ساعات او اكتر. الاوقات دي هتخليكي تاكلي اللي انت عايزاه وتفضلي تحرقي دهون كمان. وخليني سريعا اقول لك تاني على الحاجات اللي نقدر نقدمها لك. اول حاجه هنساعدك تعرفي اكبر فجوه عندك في عقلك الباطن واللي مسببه لك الارتباط الغير الصحي بالاكل. تاني حاجه ان احنا هنبني سيستم يعتمد عليه علشان يساعدك تعالجي المشكله اللي اكتشفناها دي. فهنبني لك سيستم الهارمونست المخصوص بتاعك، وطبعا ده عن طريق ال1 to 1 سبورت. هنخش معاكي في ميتنجز هنساعدك تبني السيستم بتاعك على حسب تفضيلاتك واحنا معاكي خطوه بخطوه. تالت حاجه هنديكي خطه غذائيه تمشي عليها خطوه بخطوه زي ما اتكلمنا من شويه، ومعاها نماذج تسوق، نماذج اكلات جاهزه، خطط للعزومات والمناسبات الكبيره، وخطط للخروجات كمان. رابع حاجه هنبعت لك رسائل يوميه SMS او واتساب تفكرك بخطوه النهارده وتخليكي مركزه في الطريق عشان ما تسرحيش. وده هيوفر عليكي طريق من 3 طرق بعض العملاء بتوعنا مشيوا فيهم وما وصلوش لحاجه قبل ما يجولنا. رقم 1 انك ممكن تصرفي مبالغ ضخمه في حقن وعمليات وحبوب كتير انت مش محتاجه ل 90% منها لانك مش معالجه المشكله الحقيقيه. رقم 2 انك تعتمدي على ارادتك وتحاولي تعملي دايت حرماني قاسي وتحرمي نفسك وجسمك من مغذيات مهمه لانك بتحرميه من كل حاجه، وده نهايته دايما ان بطاريه ارادتك هتخلص وهتنتهي ان عقلك الباطن غصب عنك هيتمرد عليكي ويخليكي ترجعي للاول ويمكن اسوأ كمان. رقم 3 انك تعتمدي على الرياضه وتنزلي الجيم وتدفعي مبالغ ضخمه في كوتش وتمارين، وده هيجيب نتيجه على فكره، ولكن هيفضل دايما شبح المشكله اللي في عقلك الباطن واللي مش محقق لك الهارموني بتاعك يطاردك. ولو حصل لك دروب في اي وقت ولانك مش متصالحه ومتوازنه مع الهارموني بتاعك هنرجع تاني لطريق العثرات. اخر حاجه ان علشان كم الدعم والشغل اللي بنعمله مع الكلاينتس بتوعنا ما نقدرش نقبل عدد كبير من العملاء، فلو انت مهتمه نشتغل معاكي ونساعدك احجزي مكالمتك دلوقتي، ولو انت مؤهله للشغل معانا فاحنا هنساعدك تبني سيستم الهارمونست الخاص بيكي في اقل من 3 اسابيع او هنرجع لك فلوسك تاني. سلام.